down, bullies blow him away. Give me some time to blow the man down. We went over the bar on the 13th of May. Hey, blow the man down. But Gallagher jumped and the gale came away. Give me some time to blow the man down. شنو هالشراحة، شنو هالمباني، شنو هالتاريخ، شنو هالعراقة يا قلبي، شنو هالناس، شنو هالحياة. سبعة وثلاثين 33 سفرة جديدة. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك، ما شاء الله. أبد 70 كيلو بتسافرين فيهم، حسبي الله. اوكي انا جايب جنطتين بس حبيبتي ما يعدوا 35. Vlog, yes. She's talking Please. about me in her vlog. يا بليز قول لها it's very heavy. You know, 4 months and she will bring a bag 37. And I will see you and we will نضحك عليك. You can put it here. الصلاة على النبي it's 18 يا دلال. الله حاطهم حقي. ما شاء الله. What about this? This is شو اسمه 26 25 This one is 27. 26. We'll see. يلا 1 2 but 1 2 هاي 25 26 I told you. تخيلوا ان انا اول مرة اسافر بجنطة شي كبيرة، فجنطتين كبار بس مو انا خذيتهم، خذيتيهم من 17 صارت 30 والله العظيم. أنا قالت لها إيه؟ عندك مكان يبي. ايه ما شاء الله. ايه اخر شيء انتي خذيتيهم. مو أنا، هذا التكنيك. كيلو اكسترا. هذا ايه التكنيك. ما شاء الله. يا هلا وسهلا يا جماعة الخير في فيديو جديد. والله كنت حاطة لستة فيها 10 دول، وواحدة من الدول أنا حاليا فيها وحققتها واخيرا وهي كرواتيا. من زمان من زمان من زمان ابي اروح كرواتيا، والحمد لله اليوم انا في العاصمة زغرب في كرواتيا، وجدا جدا جدا مستانسة. وصلنا المطار، الاجراءات عادية بسيطة، اجرنا سيارة عشان نبي ندور باكثر من منطقة في كرواتيا، مو بس منطقة واحدة. خصوصا المناطق الساحلية في كرواتيا جدا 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 جميلة بشكل ما تتخيلونه. كرواتيا وايد وايد قريبة من إيطاليا، فمناطقها الشاطئية لما تبحثون عنها جدا تشبه إيطاليا، فأنا وبا ولحت على أوروبا الجميلة. طبعا حاليا اجراءات كورونا جدا جدا تختلف عن الاجراءات السابقه. كل دوله او معظم الدول او 90% من الدول تتطلب منكم فورمه تعبونها قبل الدخول. اوكي انا ما اتكلم عن الفيزا اجراءات مختلفه، لا هذه كامور لوجستيه جديده صارت حق الدول مع كوفيد 19. فعبينا ورقه اونلاين، هذا هو الويب سايت اللي تعبون منه. اما النقطه الثانيه في ورقه ثانيه يعطونكم اياها وانتم بالطياره نفسها انكم تعبونها وتعطونها يعني الموظفين مالت الطياره وبس. والله هذه إجراءات الوصول إلى كرواتيا. طبعا لازم يكون عندكم فيزا شنغن عشان تدخلون كرواتيا. طبعا الخطة أول ما وصلنا ريحنا شوية وقررنا الحين نكتشف العاصمة زغرب ونشوف شنو فيها، فوصلنا لأولد تاون. شنو هالجمال الآسر الخلاب، ما شاء الله تهبل تهبل. طبعا أنا حاليا بالأولد تاون في زغرب، قاعد نتمشى ونكتشف المدينة. أول انطباع إن أحس فيها هدوء كذي، وفيها مباني وايد حلوة. الحين إحنا بالأولد تاون مالها، فنشوف المباني التاريخية القديمة العريقة، وفي كنايس جدا مشهورة هني. يا جماعة راح ناكل، وأخيرا قدامي بيتزا. أخي قلبي البيتزا فيها براتا كذي تشوق. الله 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 الله، يعني على طول احنا بكرواتيا، بس على طول مطعم ايطالي ما اتحمل للابد. المطعم الايطالي احلى شيء بالحياه يعني. هذا اسم المطعم، وهذا توتال يعني ما يقارب 10 دنانير تقريبا. طبعا الماسك هنا في كرواتيا غير اجباري بالاماكن الخارجيه والمفتوحه، فقط اجباري لما تدخلون المحلات التجاريه يعني بالاماكن المغلقه.
يا صباح الخير، صباحكم يوم كرواتي جديد في العاصمة زغرب. طبعا اليوم أول يوم العيد توقيتنا، فما أدري متى بنزل هالفيديو. إذا كنا قراب يعني ما أدري عيد، يا رب ينزل يعني عيدكم مبارك. هذا أول شيء. الشيء الثاني جايين نتريق ريوق العيد، وأنا ودلول اليوم طقمين بنفس بلوزة، فراح أصور لكم جايين قهوة تشوق أوفر يا جماعة. هذه هي. جايين ناخذ خط لان امس ما خذينا، فالخط عندهم وايد رخيص، السعر تقريبا 85 فلوسهم، ما يقارب ال4 دنانير، وانليمتد جيجا، ولكن مدته اسبوع فقط. اذا تقولون اقعد تجون مره ثانيه هني تجددونه وراح تدفعون تقريبا 60 فلوسهم. هني حاولوا انكم تستخدمون الفلوس الكرواتيه احسن من اليورو، عشان لما يردوا لكم فلوس وعمليه يعني لما تاخذون الاخذ والعطاء تكون متوفره اكثر، وغير كذي العمله هذه وايد ارخص من اليورو، فاحنا حولنا كل اليورو الى الفلوس الكرواتيه. احسن شركه خط هني في كرواتيا اللي هي تي موبايل، فتعالوا ستورات تي موبايل واشتروا الخط. شنو هالجمال، شنو هالجمال، ما شاء الله ما شاء الله، شيء خيالي. أنا حالياً في مكان جداً جداً تشتهر فيه زغرب، وهو عبارة عن حديقة للقبور. في هني وايد ديانات موجودة، مو مجرد مثلاً الديانة المسيحية مثل ما هو متعارف عليه، بالعكس المكان تحسونه أول شيء متنوع، في عدة ديانات، الإسلامية، اليهودية، المسيحية، بس ما أدري وين مطشرين، يعني أكثر شيء قاعد أشوف هني مسيحية، بس هذا وفقاً للقراءات اللي أنا سويتها حق هذا المكان. والمكان يعتبر يعني جميل بشكل ما تتخيلونه، خصوصاً هذه المباني التاريخية العريقة اللي موجودة فيه مثل ما تشوفون وراي وحواليني. المكان وايد حلو، يستحق ان الواحد يجي ويصور فيه، ويعتبر اصلا من الاماكن اللي جدا تشتهر فيها مدينة زغرب او العاصمة زغرب. شنو هاللوك الحلو، شنو هالجمال، اقل حاجه عندي. والله ابوينات دلال، والله احنا مطقمين بنفس بلوزه يا جماعه. لولو بالجاكيت، كان انا وياش لابسين نفس الشيء وناسه. صح، عندي نفس الجاكيت يا جماعه. عندها نفس الجاكيت، شارينه مع بعض من لندن. ما ادري صورته بفلوج ولا لا، بس كان ينن، بس ما طلع على بالي. صورتيه بالانستغرام؟ اي حطيت بوست الكوري. ينن. طبعا يا جماعه بالابر تاون، اوكي راح احط لكم اسم المكان. هذا المكان تقدرون تشوفون زغرب من فوق، خيال يعجبكم شي مطيرين طيارات درون، بس تقدرون انتم بريولكم لما تمشون شويه راح تشوفون المنظر الخيالي هذا. هذه سيارتنا، صفتنا هني على الجنب على هذا الخط الأزرق، بعدين تاخذون تيكت، هذه نفس كذي تحطونها على السيارة من هذه الماكينة.
احنا حاليا في اولد تاون فارسدن، عبارة عن قلعة قديمة. هذه القلعة تعتبر من القرن الرابع عشر والقرن السابع عشر، فيها العديد من الآثار اللي موجودة فيها. والحلو بالمكان إن أنا عاجبني المكان وايد شيء قديم بس حلو، في مباني جدا جدا تاريخية وعريقة، يقول لكم من الطراز القوطي. فوايد حاب المكان، أحس حلو وحب تصوير. أنا أحب أي أكتشف شي أماكن حتى لو خالية. حلوة هذه القلعة كلها. طبعا واحدة من الأشياء اللي قاعد أقراها عن هذا المكان إنه هو اشتهر بالطراز القوطي. الطراز القوطي من العمارة القديمة اللي تقريبا موجودة بالقرن ال16 أو ال17، بس هذا المكان كله من القرن الرابع عشر إلى السابع عشر تم إنشاءه. وبالبداية الطراز القوطي كان مشتهر في فرنسا، بعدها انتشر في معظم دول أوروبا مثل ما تشوفون الحين موجود في كرواتيا. واحدة من المعلومات الجميلة اللي عرفتها إن فارسدن مو مجرد مدينة تاريخية، تعتبر من العواصم زين من العواصم القديمة حق كرواتيا، يعني تعتبر هي العاصمة القديمة حق كرواتيا. بعدها صارت زغرب هي العاصمة. تأجير السيارة في أوروبا فلازم تعبون بنزين مانيوال، يعني بروحكم تعبون بنزين، فتونا عبينا بنزين، مو أنا طبعا، دلول، وبعدين تروح تدفع بالمحطة. إذا تبون اختصارات شوي للطرق، توفير 20 دقيقة ربع ساعة، في طرق تشيتي لهم تدفعون رسوم، تاخذون من هني تيكت تدفعون رسوم قدام. فالحين يعني أنا شخصيا ايش راح أسوي؟ راح أخذ تذكرة من هني. يا صباح الخير. طبعا واقفين بمحطة حاليا بنريح، الدرب ساعتين تقريبا عشان نروح منطقة شاطئية جميلة هني موجودة في كرواتيا. ما يصير تيون كرواتيا بدون ما تروحون مدنها الساحلية الجميلة اللي أساسا هي بالخريطة، لو تشوفون خريطة تقابل إيطاليا تقريبا، فوايد وايد وايد خيال. من الأنشطة البحرية ممكن تسوونها انكم تاخذون لكم مثلا كاياك او هذا اللي توقفون وتجتفون. طبعا المنطقة هذه اللي شفتوها الله يسلمكم اسمها أوبتيجا، منطقة ساحلية بسيطة حلوة، ذكرتني وايد بميخاس، ملقا، ماربيا، على نيس شوية، تجي تحسونها مخلوطة. وإحنا ساكنين في منطقة الله يسلمكم اسمها رجكا، تبعد عن هذه المنطقة اللي شفتوها وياي بالليل تقريبا 8 دقايق، يعني شفتوا التصوير كله اللي شفتوه هذا بالليل صورته، يعني تبعد 8 دقايق بالسيارة عشان توصلون سنتر منطقة أوبتيجا. حاليا اللي قدامنا حدود سلوفينيا مع كرواتيا، هذا البوردر. يلا حيهم إيطاليا. نار إيطالي أصلي ويجي عبه. يا جماعة لما توصلون فينيسيا الوضع يعني ما في سيارات، فلازم تدورون باركينج، في مليون باركينج بالحياة، وتاخذون فيري انزين او تاخذون برايفت فيري وتنطلقون. فحاليا بروح نصفط وننطلق. تونا واصلين فينيس. اوكي
ننتشر وسوينا باكسين كل شيء تهزأنا فعلا. فحطينا أغراضنا بالسيارة نصهم وخذينا جنطتين أوكي عشان نوفر وقت وجهد وكل شيء. فالحين لازم نركب قارب اللي هو اسمه ووتر تاكسي، الشخصين 50 يورو، وما ندري هالسعر صجي مو صجي. فبحثوا زين في اللي هم القوارب المحلية اللي هي الحكومية، ولكن يقولون في ضراب اليوم على حظنا. فيلا بنروح الحين فندقنا. عن الووتر تاكسي وصلنا للفندق اوكي، وهذا هو الفندق والحين بنروح له. اخي الغروب دلال خيال. اهلا فينيسيا مدينة العشاق. طبعا احنا في فينيسيا، اول مرة اروح فينيسيا بحياتي، يعني رايحة ايطاليا كذا مرة بس فينيسيا ولا مرة رحت لها. صراحة في انطباع اول. شنو الانطباع الاول؟ لو هي سالفة ان انا كل شوي اركب عبارة اروح السنتر اروح ما ادري وين، فهذا الموضوع شوية مأذيني. لو يحطون جسر يعني من هني لهني وبعدين الجزر الثانية، لان يقول لكم فينيسيا فيها اكثر من 100 جزيرة بالمكان، بس هم اتوقع عشان السياحة اكيد وعشان العبارات تشتغل وتمشي معاها وعشان يعني ينشطون السياحة والاقتصاد، فاتوقع هم مخلينها كذي عشان تحافظ على روحها، بس يعني جسر ما يمنع. Non più tra i farfalloni amoroso, notte e giorno di torno girano, delle belle turbando al riposo. شنو هالجمال؟ شنو هالجمال الايطالي الحلو هذا؟ شنو هالشراحة؟ شنو هالمباني؟ شنو هالتاريخ؟ شنو هالعراقة؟ يا قلبي شنو هالناس؟ شنو هالحياة؟ شنو هالموسيقى؟ شنو طالعني؟ خلاص خلني اعبر. اوكي ورانا ناس، خلوا الواحد يعبر على راحته. الله خلوني اعبر. وايد وانا سعيدة الصراحة، يعني لها الحمد على هالشعور يعني اللي اتمنى تعيشونه جميعا. Narcisetto d'amor, delle belle turbando al riposo, Narcisetto d'amor. عاشت البطلة. يا جماعة والله أول مرة. خلاص أنتي واخدة عن إيدي. خلصتي والله خلصتي. خليها كيوت. خلاص يومي أول مرة والله. ايه يا جماعة الحين ركبنا القارب، خذينا فيه 3 انواع، في الشورت والميديوم واكبر واحدة. احنا خذينا الميديوم راح يودينا تشي بعض الاماكن الكانالز وكذي انزين، وراح نشوف الجسور الرئيسية حق فينيس. جاهزة؟ وايد سعيدة. اي وايد متشققة من اول ما وصلنا. Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, الله شوفه. vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Non più avrai quei panacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. معه بيت ماركو بولو Non vedrai الصوب. farfalloni amoroso, notte e giorno di torno girando. دلال ماكو شيء قاعد. اتوقع هذا يعني علامة انه بدور بلف. يلا احنا رايحين رحلة بس حرفيا كم مدتها؟ ساعة 40 دقيقة. والله احنا بس طول الوقت نصور، احسه هو مصدوم يعني اول مرة يمر عليه ناس انه محللين ابو القارب. صورنا بكل زاوية بكل كاميرا بكل فيديو كل التلفونات اللي ويانا صورنا فيهم. حاليا بس بنوصل الخروج حتى الخروج بنصور فيه. مع السلامة. Un gran casco, un gran turbante, molto onor, poco cantante, poco cantante, poco cantante. Ed invece del fandango, una marcia per il fango, per montagne, per valloni, con le nevi e salioni al concerto di tromboni, di bandoni. Grazie. اوكي. لا تلعبين معه.
Maria brillante. يا جماعة الخير ويا صباح الخير. طبعا احنا اليوم قررنا نبدي يومنا بقهوة جدا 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 مشهورة هني، وتعتبر من اقدم القهاوي، موجودة من القرن الثامن عشر 1700 وكسور. اوكي، اسم القهوة كافيه فلوريانا. يقول لكم يا اصدقائي ان هذا المقهى من 1720. اوكي، كانوا بيحتفلون السنة اللي فاتت بمرور 300 سنة على المقهى، بس على قولتهم بالمقالة ان فينيس ركعت على ريلها، لان اول شيء صار في فيضان، وثاني شيء مروا بأزمة كورونا، فما قدروا انهم يسوون هذا الاحتفال. اوكي، هذا من اقدم المقاهي، وكانوا يسمونه قهر الزمن، لأن المسؤول عنه المدير كان يقول لو مهما مرت فلورنس بأي شيء المقهى راح يستمر مفتوح حق زواره. عجيب عجيب يا جماعة، القهوة وايد شيء قديم. يعني أنا كذا مرة لما أسافر أحرص أروح حق هذيل القهاوي القديمة وأشوف الإكسبيرينس، لأن أنا وايد أحب الفن المعماري. لو تشوفون التفاصيل الصغيرة اللي موجودة بالمقهى حلو، تذكركم شي بعمق الماضي، عمق التاريخ. في قاعدة برا، بس فضلت إنه مع إنه حر داخل إني أقعد داخل، لأنه أحس بالماضي أكثر من برا، لأن برا بالنهاية كراسي عادية أو كراسي حديثة. يا جماعة الخير، وصل لحساب ما يقارب 48 يورو، تقريبا 17 دينار كويتي. طلبنا 2 درينكس وواحد تيراميسو. طبعا بالنهاية هو التجربة مو لنا بالسعر، لأن هي هو الاكسبيرينس. اوكي، اللي هو في عندكم بيانو، عندكم تجيكم قاعدين المتحف، فيستحق الزيارة الصراحة لو تشربون قهوة واحدة. طبعا هذه واحدة من المكتبات القديمة اللي صايرة كذي بين أزقة، تشوفون فيها بعض الكتب القديمة حتى تفاصيلها، يعني هي بمبنى وايد قديم، وايد زحمة. ب 2019 صار فيضان في إحدى المكتبات، يعني فيضان هذا حاش فينيسيا، فإحنا الحين بالمكان اللي أكثر مكان تضرر. فمثل ما تشوفون في كتب وراي، هذه معظم الكتب اللي تضررت من الماي، تشوفونها هني كل مكان. حتى حاطين هني مثل رزنامة مسوينها ب 2019 لما صار الفيضان. هني حاطين لكم فيديو لما صار الفيضان وتضررت المكتبة. يا جماعة الخير، من فينيس وصلنا ميلان على طول سبيشالتي كوفي. لا قص عليكم والله، وصلنا امس بالليل. اوكي، قلنا ليش ما نروح، لان فينيس تبعد عن ميلان تقريبا ساعة ونص بالسيارة او ساعة وشي يعني، فقلنا يلا خل نروح نكتشف الحياة. فحجزنا فندق قبل بيوم. هذا الحلو بالمرونة، لما تكونوا مرنين بالفنادق او مرنين يعني بالحجوزات ما تحاتون هالشي، فقررنا نحجز قبل بيوم. والله لا مو قبل بيوم، بنفس اليوم اللي وصلنا في ميلان حجزنا في الفندق.
عبارة عن ساحة كبيرة حوالينها جاليريز، حوالينها مكتبة، يعني أشياء وايد وايد حلوة داخل هذا المكان اللي يعتبر ثقافي. هي اسم المكتبة. مكتبة في حديقة جاردن، تقدرون تروحون لها من ورا لما تدخلون. احنا حاليا موجودين في واحدة من اشهر الكنايس اللي موجودة هنا في ميلان، اللي موجودة في الساحة الرئيسية. طبعا هالكنيسة جدا قديمة يعني وعريقة وحلوة، اللي مفتوح هو الروف توب، تقدرون تجون تتمشون تصورون وتشوفون المناظر. حجزنا التذكرة اونلاين بطريقة جدا سهلة وسريعة. يا جماعة حاليا راح نصعد الكنيسة المشهورة في ميلان. مثل خلاص يلا تعودة. تذكرت شنو؟ تذكرت اول سفرة سافرناها مع بعض. وصلنا. يا سلام شنو هالجمال آسر الخلاب. يا هلا يا جماعة، أخيرا سبشتي كوفي. شوفوا للأمانة أحس هي حلوة، فأنا صورت قبل لا أذوقها. الريحة تبشر بالخير. فهذه هي القهوة، راح أخذ لكم شي تور سريع داخلها بتيتا صغيرة، بس يعني الريحة شكل البيز خيال عندهم. فلات وايت وكابتشينو. خي قهوة صجية. وأخيرا من أول ما وصلت خلينا نجرب الحين قهوة. Oh my god so good. صح؟ إحساسي كان صح. هللويا لذيذ. يا جماعة في قهوة هني بإيطاليا اسمها موريكينو، وايد مختصة هني بميلان. هذه هي حلوة بس ما فيها شوجر، مع انها هي فيها باودر كاكاو، يعني هذه هي تركيبتها. وهي إيطالية، يعني إيطالية. وفي أماكن تسويها مع نوتيلا، في ناس تسويها مع باودر كاكاو، وهني يسوونها مع باودر كاكاو. مكان جدا جدا حلو، عبارة عن عدة مطاعم في مكان واحد. الكونسبت ماله جدا حلو، اسمه جوس. بهذه الطريقة موجود، وايد حلو ويشوق حيل. فاحنا قاعدين كذي طاولة خارجية وطالبين اشياء مختلفة.
في مدينة فيرونا. مدينة فيرونا هذه تعتبر من أشهر الأماكن اللي موجودة في إيطاليا، بالجزء الشمالي في إيطاليا، لأنها تحتوي على مبنى منزل روميو وجولييت. وغير كذي اليونسكو أدرجتها في منظمة يعني اليونسكو اللي هي منظمة التراث أدرجتها تحت هذه المنظمة، كونها تحتوي على العديد من المباني التاريخية الجميلة اللي سجلت بهذه المنظمة. هو بالرواية المتخيلة بيت روميو وجولييت. هذا شنو هاي الشرفة؟ واحدة من الأشياء الملهمة اللي أحس انترستنج أقول لكم إياها، إنه مستوعبين إن مدينة تاخذ شهرتها عشان رواية متخيلة بالكامل. المدينة أصبحت جدا مشهورة بغض النظر إن فيها مهرجان أوبرا أو أماكن تاريخية، بس الأشياء اللي تخلي الناس تزور هذه المدينة أكثر شيء هو منزل روميو وجولييت. يعني بهذه المدينة كذلك في نهر كذي، أبوي خيال يعني، طالعون تصورون منظر آسر خلاب. حاليا بالعاصمة ليوبليانا، عاصمة سلوفينيا. يا صباح الخير بدولة جديدة ومكان جديد. حاليا احنا في ليوبليانا اللي هي عاصمة سلوفينيا. هذه العاصمة اللي تبعد تقريبا عن منطقة بلد اللي هي منطقة البحيرات المشهورة، ما يقارب 40 دقيقة تقريبا. فاحنا بالنص ما بين بلد وما بين هذه العاصمة، فقررنا نمرها. أول ملاحظة لاحظتها هني، على الرغم من أن عدد الشعب السلوفيني بس مليونين تخيلوا، بس تحسون مدينة حية، فيها موسيقى، فيها ناس تتمشى، تركض، قاعدة بقهوة، تسوي رياضة. وايد حسيت بروح المدينة. أصلا المكان هذا وايد ذكرني بدول البلطيق، يعني ما تتخيلون ايش كثر الفيل اللي وصلني اني كني بدول البلطيق. جميلة. الانطباع الأول أنا توني يعني صار لي ساعة بالعاصمة، بس قاعدة توصل لي روح المدينة. تخيلوا تمشون بنص مدينة وتلقون فجأة نعامة، يعني مو كلب ولا قط ولا نعامة. راح نصعد واحدة من أشهر القلاع اللي موجودة هني في العاصمة. بهذه الطريقة راح ندخل سكان، شرينا تذاكر. واحدة من أشهر القلاع اللي موجودة هني في العاصمة تروحون لها ب4 طرق. تقدرون عن طريق المشي ربع ساعة، عن طريق هذا نفس التلفريك يصعدكم فوق، عن طريق القواري، وعن طريق الباص. عشان نروح القلعة لازم نصعد كل هذا الدرج. جاهزة؟ لا. يلا أبى أشوف التفاصيل، خيال، رسمات. وصلنا. واو. لو إن هذه سلوفينيا من فوق، شنو هالجمال. وايد كبيرة. هذا اسمه فيوينج تاور، تصعدون فوق وتشوفون سلوفينيا من فوق.
وياكل لايف. هذه قهوة داخل جاليري، حبيت الستايل، شفت من برا قلت خل اوريكم اياها. خيال القهوة جوي شنو هالجمال، حبيت. I love it, piece of art والله. تخيلونش كثر احب المقاهي المختصه، واتوقع خلاص حفظتوني فيديوهاتي الثانيه. فقعدنا بقهوه، القهوه هذه داخل جاليري، فهذا اللي جذبني، والكونسبت الداخلي مالها جدا حلو، وايد حلوه، شي فيها زوليه سدو، شي اوربن على بوهيميان، جميله. يا صباح الخير، اليوم جايين بلد اللي هي تعتبر البحيرة المشهورة هني، أشهر شيء في سلوفينيا، وجايين نركب هذه اللعبة اللي أساسا موجودة بزلمسي، يعني موجودة بألمانيا، موجودة بالنمسا، كنت أركبهم وأنا صغيرة، فقلت ليش ما أجرب تجربة وأنا كبيرة مرة ثانية، فهالمرة دلال أول مرة راح تركب هالشيء. متحمسة، راح نشوف البحيرة من فوق. الحين يا جماعة راح نركب ون رايد بالنزلة، الشخص الواحد ب10 يورو نفس هذه الطريقة، فيلا جاهزة؟ ايه يلا استحبطي والله، يلا دلال نطلع، هي عمرها 6 سنين بخرع. لا يلا نستحكم بسرعة. هذا وايد كبير، في ادفنتشر بارك، شي تلعبون تسلق. لو انا قبل 10 سنين كان لعبت، حاليا ما ابي العب بصراحه. الله منظر نار. دلال بطق بركات تعرق لي السير، دوسي. يما I'm scared. يلا دلال ووهو بسرعة لا تعمج. ورانا ناس، لا روحي يلا ايش تنزلين، يلا قوم بسرعة دلال والله ما يصير. يا جماعة حاليا احنا بتجربة جديدة ومختلفة، انا مسويتها من قبل بس دلال اول مرة، تجربة قهوة، كلاس قهوة مدتها 2.5 ساعة تقريبا، فراح نعيشكم الاجواء، القهوة كلها راح تكون محجوزة حقنا. يا جماعة طبعا الحبوب القهوة إذا خذيتوها وحمصتوها أفضل شيء البيك مالها 7 أيام ل 21 يوم، يعني إذا شربتوها بعد 3 أيام 4 أيام الطعم أوكي بس مو واو، متى الواو البيك 7 أيام ل أقل من 21 يوم. نسوي روستنج حق البينز، شوفوا البينز هذول القهوة قبل لا تنحمص، قبل لا نحمصها هي all of it. قاعد نشرب فرنش بريس، اوكي. شويه لما تشوفونها من فوق ما تشوفونها كلير، عكس البي 60. البي 60 يكون جدا انعم ولايتر واخف، فتشوفونها اكثر وضوحا من الفرنش. شوفوا لو تلاحظون يعني هي مو وايد صافيه. Hole in the middle, okay? But you see how coarse it is. طبعا هذا الكولد برو لو تلاحظون انه شي نوعا ما في زيت
داخل لانه هو فرنش بريس. هذه البي 60 وهذه الفرنش. اوكي لو تلاحظون ما فيها زيت واكثر كلير، تشوفونها صافيه. Put it down. There you go. Pull out and make sure all the beans go in. راحوا؟ ايه راحوا كلها. Okay, that's it. Perfect. Put it up. Okay, now the timing to begin. You can see the temperature is dropping. Okay? It was 200 when we put it in. we'll do it 12 minutes also. We'll see. اول ما تدخلونه هني هذا الجهاز تسحبونه، الحراره من 195 راح تبلش تنزل اوتوماتيكلي، وكل شويه قاعد نسجل التمبرتشر اللي قاعد نوصل له. لما تطلعون القهوه على طول زين ريحتها شنو دياي، والله ريحتها دياي زين، عشان كذي تشربونها بعد ايام، ما تشربونها على طول. فهو قاعد يقارن يقول في مره جربتها بس ما راح يعني اوكي تقدرون تجربونها بس ما راح تكون افضل طعم. قلت لكم افضل طعم من 7 ايام الى 21 يوم. طبعا انتم تعرفون ان في مطاعم وفي هوتيلز عندهم ستارز، يعني مثلا 3 نجوم 4 نجوم، والمطاعم ل 3 نجوم صح؟ المطاعم ل 3 نجوم تقريبا. بس القهوه عندهم عندهم قياس مختلف تماما ل 100%. يعني مثلا القهوه اللي احنا الحين فيها اللي احنا فيها تقييمهم 86%. عشان تعتبرون سبيشالتي كوفي لازم التقييم مالكم فيريفايد من 80% وطالع. يا جماعة هذه كريميان ريزينا سلوفينيا، عندهم كيكة تراثية كأنها ملفيه زين بس مالتهم خاصة، فالحين راح نجربها مع بعض. اهلا اهلا يا صباح الخير يا جماعه. حاليا بنروح جزيره الكنيسه اللي فيها الكنيسه، بس عشان نروح لها تقريبا لازم ناخذ هذا القارب ويفتحون الساعه 10، فالحين الساعه 9 وشيء، فبنقعد نشرب قهوه ونصور بعدين ناخذ القارب. يعني المنظر يعجز لساني عن التعبير. رحت وايد بحيرات بالعالم وايد، بس احس هذه من اجمل البحيرات، يعني او خلينا نقول خلينا واقعيين من ضمن اجمل البحيرات اللي زرتهم بحياتي. رايحه بحيرات بسويسرا، رايحه بحيرات وين بعد كل مكان، وايد رحت بحيرات. بس هذه شنو اللي يميزها البحيره؟ اللي يميز هذه البحيره انه فيها جزيره الكنيسه، هذه معطتها جماليه بشكل نار. حتى في هناك فوق زين في قلعه، فهذه القلعه والاماكن والمباني كلها تحلي المباني. يعني ساعات وايد نشوف بحيرات، بس بحيرات كل دار مدارها يكون بس طبيعه، بس انا احب مباني فاحس انه خيال مع الانعكاسات. وصلنا الجزيرة، أحس يبي له هني لقطة درونية خيالية. الله يا المنظر، الله يا الغيم المتداخل، شنو هالجمال، الآسر الخلاب. الله. سعر الشخص بالقارب 15 يورو، فشخصين 30 يورو.
فود سنتر مختصة وايد تشوق وشراحة. احنا قاعدين وياه. مطعم ياباني برعاية دلال، وايد تحب الياباني فالله طبق الله، مو جوي السوشي بس يمكن مستقبل احبه يعني، الله اعلم. طبعا المطعم لازم تحجزون قبله بفترة، يعني احنا قبل بيوم. الصبح بنركب خيل بس انا راح اركب روحي. This one? What's the name? وايد في أزمة باركينج هني بسلوفينيا، وايد ضيق شنو إيطاليا. الكهف يفضل تجون بكر عشان تلقون باركينج قريب، لان احنا وايد مشينا الصراحه. اوكي الكهف الى الامام، ويعتبر هذا ثاني اكبر كهف في سلوفينيا. طبعا هذا السعر حق شخصين. يعطونكم جهاز تحطون كذي تاخذونه وتسمعون، بس يشتغل الحين على المكان نفسه.
وصلنا حق أعلى مكان مفتوح للزوار في هذه القلعة المشهورة اللي تعتبر ثاني أكبر قلعة موجودة في سلوفينيا. هذا أعلى مكان، لكن مثل ما تشوفون وراي في مكان مسكر، هذا يعتبر أعلى مكان حق الزوار. احنا الحين بسلو، هذه المنطقة اللي كلها شلالات وفيها انهار موجودة في كرواتيا. قررنا نقعد فيها كذي ليلة. شنو اللي تتميز في هذه المنطقة؟ الله يسلمكم، تتميز بالرافتنج، وجود البقيات، وجود الأنشطة البحرية اللي مو البحرية، النهرية اللي تحسون كذي فيها مغامرة. الحمد لله على سلامتي، وصلت الكويت أخيرا في جدول غير مخطط. الرحلة حرفيا كانت إلى كرواتيا، فجأة لقينا عمرنا بإيطاليا وسلوفينيا. سلوفينيا لأن أنا وايد أضغط دلالة آخر شيء أنا قاعد أقلدها. أوكي، طبعا وايد مستانسة أنا بهذه الرحلة. تخيلوا أنها هي فعليا يعني غير مخططة. الخطة كان دولة واحدة، فجأة لقينا نفسنا بثلاث دول ومفتوحة الحدود، ووايد استانست بهالسفرة. وانتم شكرا على تفاعلكم الكبير. اللي ضايفني بسناب شات، هذا سناب شاتي، والمضايفني لازم يضيفني لأنه وايد استمتعت بتفاعلكم العجيب العجيب العجيب. شكرا شكرا شكرا، واتمنى اشوف تفاعل نار حتى هني باليوتيوب. لا تنسون تسوون سبسكرايب، لايك، كومنت، واحبكم. مع السلامة. لا لحظة، والله صدق احبكم.